السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أسعد الله أيامكم. كيف أميز أن الموبايل نظامه أساسي أو مروت من شاشة الداونلودينج؟ بهالفيديو رح نشرح طريقة الدخول إلى وضعية الداونلود، هي شاشة التحميل للرومي، أو بمعنى أدق الدخول إلى وضعية التفليش عن طريق الكمبيوتر. عنا الحالة الأولى، الموبايل له زر قائمة اللي هي زر الهوم. الجهاز يكون مطفي أو غير مطفي، نفس الحالة تماما. أضغط على زر خفض الصوت زائد زر القائمة هوم زائد زر الباور باستمرار لحتى يعيد التشغيل. لا ترفع أصابعك عن الزرار. راح تطلع لك شاشة اسمها شاشة البوت لودر. في عندي خيارين: اضغط زر خفض الصوت سيعيد التشغيل إلى الوضع الطبيعي، اضغط زر أعلى الصوت سيدخل إلى وضعية الداونلود. رح نرى حاليا شاشة الداونلود. نحن في عنا حالتين. الحالة الأولى هي جهاز جراند برايم بلس. إذا حضراتكم لاحظتوا من السطر الأول مكتوب رقم الطراز G532F. بالسطر الثاني والثالث مكتوب نسخة النظام الرسمية اللي هي الأوفيشال، يعني النظام ما هو معدل أو مروت أو مخصص. بنلاحظ بهي الخانة اللي هي FRB Lock On إنه الجهاز مفعل عليه حساب جوجل، يعني أنا لما بدي أعمل ريكفري أو ضبط مصنع راح يطلب مني الحساب. والميزة الرائعة بشاشة الداونلودينج هي بهالخانة. من هالخانة أتمكن من معرفة رقم حماية الإصدار. أغلب فنيين السوفت وير بيخافوا إنه ما يعرفوه لحتى ما يطفي الجهاز أو يعمل له مشاكل كتيرة. الحالة الثانية هي جهاز A2 كور. إذا حضراتكم لاحظتوا بالسطر الأول مكتوب رقم الطراز A260. بالسطر الثاني والثالث نسخة النظام معدلة أو مخصصة، مكتوب كاستم، يعني الموبايل تم ترويته. الترويت ممكن يكون للتهكير، ممكن يكون لتغيير الإيميل. بنلاحظ في الخانة إنه الجهاز غير مفعل عليه حساب جوجل FRB Lock Off. من هالخانة بتمكن من معرفة رقم حماية الإصدار اللي هي مكتوب عليها 14. إذا كان الموبايل من الأجهزة الأحدث، يعني ما له زر هوم، الجهاز يجب أن يكون مطفأ. أضغط أعلى وأسفل الصوت وأصل الموبايل على الكمبيوتر دون الضغط على زر الباور. أصل على الكمبيوتر وليس على الشاحن، نفس الطريقة تماما. كمان رح يطلع لك شاشة البوت لودر أولا، وأضغط زر أعلى الصوت وأدخل إلى وضعية الداونلودينج. عند الرغبة بالخروج من وضعية الداونلودينج أضغط على زر خفض الصوت زائد زر الباور لمدة تتجاوز 7 ثواني. أتمنى الفائدة للجميع أكيد. كان معكم أخوكم سامر قلاجي، والسلام عليكم ورحمة الله والبركات.